عمرك سألت نفسك ليه ال AI agent دلوقتي يقدروا يكتبوا كود يلخصوا تقارير وتقدر تتشات معاهم؟ بس لما كنا بنيجي نطلب منهم مهمة معقدة شوية تعتمد على سيرفيس من ثيرد بارتي مش بيقدر ينفذها. الإجابة بكل بساطة لأن كل التولز أو الثيرد بارتي سيرفيس محتاجة انتجريشن معقد ومخصص ليها، فالموضوع كان صعب جدا. ال MCP جت علشان تحل المشكلة دي، عشان تدي ال AI agent طريقة سيمبل وستاندر عشان تقدر تتواصل مع الداتا والتولز والسيرفيس المختلفة، عشان يحول ال AI من أداة ذكية بس لأداة ذكية وفعالة في نفس الوقت. ال MCP هي باختصار لكلمة الموديل كونتكست بروتوكول، وهي ستاندر واي بتخلي ال AI application أو ال AI agent إنهم يتواصلوا مع الداتا سورسز زي اللوكال فايلز داتابيسز والسيرفيس اللي هي زي جوجل مابس والجيت هاب أو أي سيرفيس تاني. تخيل إن MCP هو زي وصلة ال USB تايب C، بس مش للأجهزة، لا للتطبيقات بتاعة الذكاء الاصطناعي. حاليا ال USB تايب C بقى ستاندرد تقدر توصل أي جهاز بأي حاجة تقريبا. ال MCP بيعمل نفس الدور مع ال AI application. ال MCP هيكون هو اليونيفرسال ادابتر اللي يخلي أي AI app يعرف يتوصل بسهولة بأي تول أو داتا سورس. قبل ال USB تايب C كنا محتاجين كابل مختلف لكل جهاز، كل التوصيلة كانت ليها شيب معين. نفس الكلام ده كان بيحصل مع الديفلوبرز قبل MCP. كل داتا سورس أو تول لازم كان يكون ليها كاستم كونكشن تتبني من الصفر. الموضوع كان بياخد وقت ومجهود، وفي الآخر السوفت وير اللي بتربطه بيطلع محدود. دلوقتي مع ال MCP الديفلوبرز يقدروا يعملوا كونكشن بسهولة مع ال AI apps. ال MCP بيعمل بريدج ما بين السيستم بتاعك وال AI، وهو بيتكون من كذا جزء. الجزء الأولاني بيبقى الكلاينت، والكلاينت ده جزء من الهوست، وعندنا تاني الكومبوننت التالت أو الجزء التالت بتاعنا هو السيرفر، وده هنتكلم عنهم في السلايدات اللي جاية إن شاء الله. بس عموما ال MCP سيرفرز هو المسؤول عن التواصل مع الداتا سورسز، إنما ال MCP كلاينتس فده الجزء اللي مسؤول عن التواصل مع اليوزر وبياخد منه بريميشن عشان يعمل مهام محددة على السيرفر. من خلال تواصل الكلاينت والسيرفر والاي اي موديل يقدر ياخد بعض المعلومات ويعمل عليها بعض العمليات، وليكن مثلا تحليل البيانات او عمل شارتس، اي مهمة من المهام اللي بنشوفها حاليا من الاي اي. تخيل النظام ده بالظبط اكنك بتضيف موديول جديد لاي نظام، او زي بلجن مثلا للوردبريس. مثلا مش بتحتاج نعدل في السورس كود بتاع الوردبريس عشان نضيف البلجن دي. طيب ليه الام سي بي اصلا مهمه، او ليه حاليا احنا بنتكلم عن ام سي بي مهمه بالنسبه لليوزرز؟ ببساطه عشان بيخلي اي اي ابلكيشن فعلا بتفيده، بتنفذ المهام اللي هو عايزها، مش مجرد اب هيعمل معاه شات. قبل كده الاي اي كان محدود بمعلومات هي متخزنه جواه، او بكلام تقني شويه احنا بنتكلم معمول له تريننج عليها. لكن حاليا الابس دي تقدر توصل للمستندات او الداتا او السيستم الداخلي في اي شركه. طبعا ده محتاج بريميشن الكلاينت، اليوزر بيدي الكلاينت عشان يخلي ام سي بي سيرفر ياكسس على الداتا. تخيل مثلا في مره تسال الاي اي اسيستنت هو وليكن كلود او شات جي بي تي، تقول له لخص لي ملاحظات الاجتماع بتاع الاسبوع اللي فات، او جدول الفولو ابس مع التيم، او اديني نتائج التقرير المالي الخاص بالشركه الفلانيه عن الربع الاولاني لسنه 2025. ده هيتم ازاي؟ اكيد الام سي بي هيبقى وسيط في الموضوع ده. اما انت بقى لو كنت ديفلوبر، اكيد انت عارف عشان تخلي الاي اي اب يكونكت بالداتا سورس كان بياخد وقت ومجهود قد ايه. سواء كنت محتاج تطور الكلاينت اللي هيتعامل مع اليوزرز، او تعمل اي بي ايز للانتجريشنز، ده معناه شغل هيتكرر مع كل تول هتبنيها من جديد وتعب على الفاضي. تخيل كده لو 10 مبرمجين عايزين يعملوا كونكشن لجوجل درايف، كل واحد كان لازم يبني الكونكشن الخاص بيه. بل لو في اكتر من اي اي ايجنت كنت محتاج تعمل او تربط الاي اي ايجنت بشكل مختلف، فكنت هتعمل لكل اي اي ايجنت كونكشن مختلف. طب الوضع الحالي لا اتغير مع الام سي بي، عندي ستاندر، فالام سي بي هتخلي الديفلوبرز يبنوا ام سي بي سيرفر لاي داتا سورس مره واحده، ويشتغل مع اي اي او اي اي ايجنت.
بيدعم ال MCP. السيرفرات دي ممكن تكون open source، يعني تقدر انت او غيرك يستخدم اي MCP سيرفر متاح، وتوفر وقت ومجهودك في انك تركز انك تبني سوفت وير فعلا ذكي واقوى بكتير. الاركتكتشر الخاص بالام سي بي مبني ككلاينت سيرفر اركتكتشر، اللي بيخلي الهوست بيتصل خلال الكلاينت باكتر من ام سي بي سيرفر. طيب هو ايه الام سي بي هوست؟ هو سوفت وير زي الكلود ديسكتوب او الاي دي ايز او اي اي تول. السوفت وير ده بيحتاج ياخد اكسس على بيانات موجوده في داتا ستور معينه. الداتا ستور دي ممكن تكون لوكال داتا ستورز، لوكال داتا سورسز اسف، او ريموت سيرفيس. ده بالنسبه للهوست. طيب ايه هو الام سي بي كلاينتس؟ مع الهوست في كومبوننت اسمه كلاينت، هو المسؤول عن التواصل مع ام سي بي سيرفر معين. كل كلاينت بيبقى مربوط بسيرفر واحد بس، علاقته بتبقى 1 تو 1. هو اللي بيقول التواصل والربط بين الهوست والسيرفر من خلال بروتوكول ام سي بي يمشي ازاي. الام سي بي سيرفر هو الجزء اللي انت بتصممه في الكود بتاعك في السيستم بتاعك عشان يعني يوبريت جوب معينه عندك على السيستم، يطلع داتا، يعدل على فايلات، يكالكوليت شيء وهكذا. دي فكره الام سي بي سيرفر. الترانسبورت لاير عندنا هي المسؤوله عن التواصل بين الكلاينت والسيرفر. في السلايدات الجايه هنتعرف على الميكانيزم للبروتوكولات دي، وايه هي اليات التواصل، زي ال STDIO اختصارا لستاندر انبوت اند اوتبوت، او ال SSE اللي هي سيرفر سند ايفنتس، والرسائل اللي بتتنقل بين الكلاينت والسيرفر وايه انواعها، وايه هي الام سي بي الكابابيلتيز اللي عندنا. في الاول حابين نتكلم عن الرسائل اللي بتنتقل ما بين الكلاينت والسيرفر. في الاساس الام سي بي بيعتمد على الجيسون ار بي سي 2 كمسج فورمات لكل انواع التواصل بين الكلاينت والسيرفرز. الجيسون ار بي سي 2 هو بروتوكول خفيف لايت ويت ريموت بروسيجر كول، وبيتم كتابته باستخدام الجيسون. الامثله اللي عندنا او المسج تايبس اللي عندنا هم 4 انواع: الريكوست، الريسبونس، الايرور، والنوتيفيكيشن. ونلاقي اغلبهم زي ما هو ظاهر دلوقتي قدامنا على الشاشه. اول حاجه في الجيسون فايل بنكتب جيسون ار بي سي، والفيرجن المستخدم واللي هو اللي عندنا حاليا هو فيرجن 2. احنا زي ما قلنا عندنا 2 ميكانيزم في عمليه التواصل ما بين الكلاينت والسيرفر. فالنوع الاولاني اللي هو ال STDIO ترانسبورت، وبيستخدم التواصل على اللوكال ماشين. لما الكلاينت والسيرفر بيشتغلوا على نفس الجهاز، الهوست بيشغل السيرفر كسب بروسيس ويبدا يتواصل معاه عن طريق انه يكتب ال STDN ويقرا منه ال STD اوت. الميكانيزم ده مناسب للتولز اللي هتشتغل على اللوكال ماشين. طب ليه النوع ده مفيد؟ اولا انه سهل وبسيط، مش محتاج تعقيدات كتير، مش محتاج ان احنا نعمل كونفيجريشن كتير، وكمان هو سكيور نوعا ما لانه بيشتغل جوه ساند بوكس من الاوبريشن سيستم نفسه. طب نيجي بقى للنوع الثاني اللي هو الاس اس اي اختصارا لسيرفر سند ايفنتس. ده بيستخدم التواصل مع ريموت سيرفيس. معنى ايه؟ انه السيرفر عندك موجود على جهاز تاني، سواء موجود على الشبكه او على الانترنت اللي هو السيرفرات الحقيقيه اللي هي بتبقى موجوده في داتا سنترز. طب الكوميونيكيشن ده بيتم عن طريق ال HTTP، والسيرفر بيستخدم السيرفر سنت ايفنتس علشان يبعت تحديثات للكلاينت من خلال اتصال مستمر. كده يكون خلصنا الجزء الاول من شرحنا للام سي بي، اللي اتكلمنا فيه عن ايه هو الام سي بي وليه هو مهم. وقبل الام سي بي كان الكوميونيكيشن بين الهوست والسيرفر بيمشي ازاي، واتكلمنا برضو انه عن الاركتكتشر بتاعه، وايه الميكانيزم المخصص للتواصل بين الهوست او الكلاينت والسيرفر. في الفيديو الجاي ان شاء الله هنتكلم عن ازاي نخلي اي ايجنت زي كلود يقدر يتواصل مع السيرفر بتاعنا وينفذ مهام على السيرفر ويعرض الداتا اللي هتيجي من السيرفر بشكل نظري. وفي الفيديوهات اللي بعد كده ان شاء الله هنتكلم اكتر بالكود، وهنعمل بالفعل ام سي بي سيرفر للسيستم بتاعنا. فان شاء الله خليك متابعنا. وفي النهايه لو انت وصلت لهنا حابب اشكركم، واتمنى انك تكونوا استفدتوا او هتستفادوا من الفيديوهات القادمه. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.